السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا طورسيون. شنو هي لا طورسيون؟ هي بحال فاش كنشدو واحد الحوايج فاسكين وكنبغيو نشفوهم، كندورو بالجهه اليمنى في واحد الجهه بالجهه اليسرى في واحد الجهه اخرى. فاش كتكون عندنا واحد البوتر اي سوليسيتي اون طورسيون سي، هذاك لو طورسور دو كوهيزيون فيه واحد لو ام تي. هاد لو ام تي مومون كنسميوه مومون دو طورسيون. باش نفهموها اكثر، هنا في هاد لا ديفورماسيون عندنا هادي هي ليطا انيسيال فاش طبقات عليها لا طورسيون. هاد الخط الاحمر تحول من هنا لهنا بواحد الزاويه الفا. هاد الزاويه الفا كاين اللي كيسميها الفا، كاين اللي كيسميها في. هاد الزاويه الفا كنسميوها لونغل دو طورسيون. وهنايا واحد الزاويه غاما، هنا زاويه الفا وهنا واحد الزاويه غاما. زاويه غاما كنسميوها ديفورماسيون ولا اونغل دو سيزيم. غنزيدو نفهموها اكثر ونشوفو شنو هو لونغل اونيتير دو طورسيون. حنا قلنا التحول، المره الاولى شفناها الفوق، تحول الفوق. هنا تحول هاد لو بوين اللي غادي نسميوه اللي سميتو ام، تحول من ام لام بريم. هادي غادي نسميوها ام بريم. هنا ام بريم كتساوي ار لو غيون فوا دي دو الفا، او بيان كتساوي دي اكس فوا غاما. دي اكس فوا غاما. غاما دونك كتساوي ار دي دو الفا على دي اكس، وهاد دي دو الفا على دي اكس هي اللي كنسميوها اونغل اونيتير دو طورسيون وكنرمزو ليها بتيتا. دونك غاما عندنا كتساوي ار فوا تيتا. حنا لا لوا دو هوك كما شفنا في السيزيمون كتساوي طو كتساوي جي فوا غاما. جي هو الموديل دو لا سيسيتي ترانسفيرسال، غاما هي لا ديفورماسيون دو سيزيمون، وكنسميوها حتى ديفياسيون. إلا جينا نعوضوها بهاديك ليكسبرسيون اللي خرجنا، قلنا غاما كتساوي ار فوا تيتا. ار هي لا ديستونس بين جي و لو بوين اللي باغي نحل. دونك هنا طو كتكون في الماكس إلا كانت ار في الماكس، و ار في الماكس اللي كتكون على قد لو غاية. دونك هنا طو في الماكس و طو اي نول في لو سونتر هنايا في جي. هنا pour calculer le contrainte de cisaillement, au lieu le rayon R كنستعملو les coordonnées polaires ρ. كتولي عندنا طو إيكالا ρ فوا جي دو زيتا. هنا عندنا في هاد لا سورفاس إليمونتير دي دو أ كيما شفنا طو إيكالا دي تي على دي أ. دونك هنا دي دو تي إيكالا طو فوا دي أ. هاد لا فورس كدير لنا واحد لا طورسيون. دونك هنا دي دو ام تي إيكالا رو فوا دي تي. دونك هنا لو مومون دو طورسيون هو لانتيغرال ديال هادي، و دي تي غادي نعوضوها بطو فوا دي أ. دونك لو مومون دو طورسيون إيكالا لانتيغرال رو فوا طو دي أ. حنا عندنا بلي طو إيكالا رو فوا جي دو تيتا هي اللي خرجنا دابا. دونك لو مومون دو طورسيون إيكالا جي دو تيتا لانتيغرال ديال رو أو كاري فوا دي أ. وهذا هو اللي كنقولو ليه لو مومون دينيرسي بولير، وكنرمزو ليه بإي رو. دونك لو مومون دو طورسيون غادي يولي كيساوي لنا جي دو تيتا فوا هادي اللي هي مومون دينيرسي بولير. دونك تيتا إيكالا le moment de torsion على G اللي هو الموديل ديال لا سيسيتي ترانسفيرسال فوا إيرو مومون دينيرسي بولير. دونك طو غادي نعوضو تيتا بهادشي اللي خرج لينا. دونك طو إيكالا مومون دو طورسيون فوا رو
على ايرو. دونك طون ماكس فاش هضرو ايغالا ار. دونك طون ماكس ايغالا هنا ام تي مومون دو تورسيون على دوبل فيرو، و دوبل فيرو هي الموديل دو ريزيستونس بولار دو لا سيكسيون. هاد دوبل فيرو هو ايرو على ار، هو ايرو على ار. هنا دي زيكزامبل على لو كالكول دي موديل دو ريزيستونس بولار. هنا بالنسبة لواحد لا سيكسيون سيركولير بلان، وهنا بالنسبة لواحد لا سيكسيون سيركولير تubulaire. شفنا بلي تيتا لونغل اونيتير دو تورسيون ايكالا دي دو الفا على دي اكس، وكيما خرجنا دابا تيتا ايكالا ام تي على جي ايرو. دونك لو الفا ايكالا تيتا فوا دي اكس، نعوضو تيتا بشحال كتساوي ام تي على جي دو ايرو. دونك الفا ايكالا لانتيغرال ديال هاد ليكسبرسيون من 0 ل ال. بالنسبة لواحد لا باغ عندها واحد لا لونغور ال، واحد لا سيكسيون و لو مومون دو تورسيون كونستون، هاد لونغل كيساوي ام تي على جي ايرو فوا لا لونغور ال. لا كونديسيون دو ريجيديتي كتقول لينا بلي لونغل دو تورسيون خصو يكون انفيريور و ايغال على لا فالور ادميسيبل. هاد لا فالور ادميسيبل جينيرالمون كتكون ايغالا 0.3 degré par mètre. بالنسبة لواحد لا باغ de section rectangulaire HP, les contraintes de cisaillement maximal sont données par l'équation ton max égale à mt à wt, ou wt كنسميو le module de résistance à la torsion. هنا l'angle de torsion غادي نرمزو ليه بفي. wt عندنا égale à alpha hb carré. hb هما لي ديمونسيون ديال هاد لا سيكسيون. l'angle de torsion كما قلنا غادي نرمزو ليه بفي égale à mt fois l على g fois it. it كنلقاوها بهاد ليكسبرسيون هادي، وهاد لي كوفيسيون en fonction le rapport ديال لا سيكسيون ديال h على b. بون الكور كامل اللي كنا درنا كاين في سيت اللي غادي نخلي لكم لو لين في لا ديسكريبسيون. هاد الكور و لي زوتر كور اللي كنا درنا قبل حتى هنا في لابارتي ار دي ام. دونك الكور ديال اليوم هو هذا تورسيون. لي زوتر كور كاين في لا ميم باج، وكاين هنا في لا فان ديال لا باج. هنا باش نديرو ان رابيل لي كور اللي درنا. هنا في هاد الفورمولار كنا درنا لا تراكسيون و لا كومبريسيون. سيزيامون اللي كان هو التاست قبل من هذا درنا اليوم لا تورسيون، كنا درنا فليكسيون بور و فليكسيون سامبل. والكور الجاي ان شاء الله غادي يكون هنا لا فليكسيون كومبوزي.